ما حد يختلف ان الكاميرات هي وحدة من افضل الاختراعات اللي اخترعها البشر من ايام صور الابيض والاسود الى يومنا هذا. وعدسات الكاميرات مهمتها الاساسية هي توثيق اللحظات الحلوة بحياتنا، ومع مرور الوقت صرنا نستخدم الكاميرات كوسيلة للمراقبة والحماية. وهم بعد ما ننكر الجانب المظلم اللي توثقها كاميرات المراقبة للاحداث الصعبة والمؤلمة. عموما في هذا المقطع راح اعرض لكم زاوية اخرى تماما، وراح اشارك معاكم اغرب اللقطات اللي تم تصويرها، مزيج من اشياء ما لها تفسير او جرائم بشعة. فالحين ابيكم كلكم تجهزوا لي نفسكم، لان المقطع هذا انا متأكد انه راح يصيبكم بالقشعريرة. بالرجوع لسنة 1990 تاريخ 22 ديسمبر، كان في شخص اسمه فون تايلر. بهالمقطع هذا قاعد جنب شجرة الكريسماس وقاعد يفتح هدايا عيد الميلاد واحدة ورا الثانية. والشخص اللي كان ورا الكاميرا هو إدوارد ديلي، واللي كان صديق فون المقرب من زمان وكان حيل مهتم بالتصوير. وبهاللحظة هذه قاعد يصور ردة فعل فون. الفيديو غريب شوي لأنه راح نلاحظ فون ما عطى ردة فعل حلوة ولا أظهر امتنانه على الهدايا اللي وصلت له. بس عادي، هالشيء يصير احيانا ويذكرنا بالكثير من المقاطع العائليه اللي تصير. لكن كل شيء راح يوقف لما نبدا نعرف المعلومات الصادمه عن هالشخصين، وبالذات لما نعرف هويتهم. قبل تصوير هذا الفيديو كانوا هالاثنين هذول توهم مخلصين مده سجنهم. ادوارد كان متهم بتهمه الحرق العمد، وفون كان متهم بتهمه سطو مسلح. وبعد اطلاق سراحهم كان في امل انهم يصنعون حياتهم ويعيشون حياه سالمه وقانونيه، لكن هذا ابعد ما يكون عن الحقيقة. بعد إطلاق سراحهم دق فون على أحد أصدقائه وقال له: اسمع، أنا وإدوارد قاعدين نفكر على أننا نروح للجبال ونسوي رحلة استكشافية، وبين قوسين نطلق النار على بعض الأشخاص. صريح العبارة قالها، وكأنها احتفالية لخروجهم من السجن. ففعلا الاثنين توجهوا للجبال، ومن هناك وصلوا لمنطقة اسمها أوكلي يوتا، واللي كان فيها مجموعة كباين مختلفة للتخييم. فبدأوا يفكرون انهم يقتحمون هذه الكباين وياخذون اللي يبونه ويمشون، او ان اذا عجبهم الوضع ينامون فيها. وفي معظم الحالات اصحاب هذه الكباين المفروض انهم راحوا من فترة طويلة وتركوا الكباين بسبب نزول الثلج، لكن هالشيء ما ينطبق على الجميع، لان في عائلة من العوائل اسمها تيتا، مكونة من الأب رولف وزوجته كي وبناتهم الثنتين لينا وتريش، وهم بعد معاهم جدتهم بيث اللي عمرها 76 سنة. هذه العائلة كلها كانوا ساكنين في أحد الكباين، وحرصوا إن بهذا اليوم يروحون للكابينة علشان يحتفلون بالكريسماس. وبكذي في صباح 22 ديسمبر اتجهوا العائلة لمدينة قريبة علشان يكملون شراء بعض الهدايا، فتركوا الكابينة بدون مراقبة. وبهذا الوقت إدوارد وفون كانوا يتجولون حول المنطقة، ولسوء الحظ طاح الاختيار على كابينة عائلة تيتا. بمجرد اقتحام فون وإدوارد للكابينة أدركوا أن أصحاب هذه الكابينة توهم تاركينها، وحسوا أن حسب الأوضاع اللي شافوها أن الأهل الكابينة هذه راح يرجعون. هني حصلوا على فرصتهم للقتل، وانطروا العائلة ترجع. وأثناء انتظارهم صوروا هذا الفيديو وفون وهو قاعد يفتح الهدايا. فالحين مثل ما وضحت لنا الصورة، فون قاعد يفتح هدايا العائلة، مو مثل ما قلت لكم بالبداية كان يفتح هدايا خاصة له. أي شخص كان راح يشوف الفيديو يحس أن الهدايا كأنها له. المقطع يصير مرعب أكثر لما نلاحظ أن فون بالفعل ترى كان معه مسدس بالفيديو، وبهذا الوقت كان قاعد يقرأ اسم لينا اللي مكتوب على الهدية. الأخطر من هذا كله أن الوضع اللي هم فيه ما أثر عليهم أبدا، وكان من الواضح بلا مشاعر تماما. بعد كم ساعة كانت الجدة بيث والأم كي والبنت لينا كلهم متوجهين للمكان اللي فيه الكابينة. وبمجرد دخولهم الكابينة رفعوا إدوارد وفون أسلحتهم بوجههم. فبدت لينا تدعي وتتوسل لهم، وقعدت تتوسل الله أنه يحفظها ويحفظ عائلتها. فقال لها إدوارد: الصلوات ترى ما راح تفيدك، لأن أنا أساسا أعبد الشيطان فقط. ومسكوا أمها وجدتها وأطلقوا النار عليهم.
بدون أي سبب. وهني ما بقى معاهم إلا لينا اللي عمرها 20 سنة، فقعدت تحاول يائسة إنه يخلونها ويمشون، لأن هي تعرف بداخلها إن أبوها وأختها الحين جايين، فما ودها يصير لهم مثل ما صار حق جدتها وأمها، لكن بدون فايدة. فما مرت دقائق إلا أنه وصلت السيارة الثانية للعائلة. فتم تهديد الأبو والبنت تريش بالسلاح، وطلبوا من الأبو إنه يقط ملابسه ويعطيهم كل فلوسه. حاول الأبو إنه يقنعهم اخذوا كل شيء تبونه بس اتركوا لي بناتي. فعلى طول فون أطلق النار على الأبو، فالأبو طاح بالأرض. فالحين ما بقى غير البنتين اللي هم لينا وتريش. فون وإدوارد ما اكتفوا بالدمار اللي سووه، دمروا عائلة كاملة اللي كانوا المفروض قبل ساعة راح تكون من أحد العوائل السعيدة اللي مجتمعين مع بعض. لكن قبل خروج إدوارد وفون من المكان عبوا المكان كله بنزين وشبوا النار بالكابينة. بعدها طلعوا برا وسرقوا سيارة الثلج مالت العائلة وخذوا معهم البنات واتجهوا للأسفل عند التل. وهم بطريقهم لاحظوا ان في رجال قاعد يأشر لهم من بعيد، وكان هالرجال هذا هو راندي اللي هو عم البنات. راندي تعرف عليهم من بعيد وبلغ الشرطة. البنات هني خافوا ان عمهم يموت مثل اللي قبله، فلما قاعد يناديهم تجاهلوا كأنه ما يسمعونه او كأنه ما يعرفونه، وقالوا للخاطفين احنا ما نعرف هذا منو. فاستمر راندي انه يلاحقهم صارخ علشان يوقفون البنات، بس البنات استمروا بتجاهله. هني راندي جته لحظة إدراك إن شكله صار شيء حق الناس اللي بالكابينة باقي العائلة، وتأكد من شعوره لما لقى السيارة قاعدة تنزل من التل ومتجهة له. بس بدأ يركز منو داخل السيارة إلا رولف اللي هو الأبو. كان الأبو باليالله لابس ملابس، على الرغم من إنه أصيب بالرصاصتين بالراس وأشعلوا فيه النار وعيونه كانت بارزة، لكن ما ندري شو اللي صار معاه، حي ما مات، وقدر إنه ياخذ السيارة وينزل يطلب مساعدة. قال رولف لأخوه راندي تعرضت لإطلاق ناري، زوجتي انقتلت وبناتي مخطوفين. فراندي على طول اتصل بالشرطة، وقدر الشرطة بسرعة يتعقبوا مكان السيارة. هني الخاطفين لفوا عن الطريق الرئيسي وانقلبت السيارة فيهم عدة مرات إلى أن اصطدمت بوادي. فبعد تبادل إطلاق نار قصير ما بين الخاطفين والشرطة استسلموا فون وإدوارد وتم إلقاء القبض عليهم. فتم الحكم على إدوارد بالسجن مدى الحياة. أما فون اللي كان يظهر بالمقطع وهو يفتح الهدايا تم الحكم عليه بالإعدام. البنات شهدوا على الجريمة بالمحكمة، وكان شعور مؤلم انهم اضطروا انهم يمسكون نفس الأسلحة اللي استخدمت في قتل جدتهم وامهم علشان يمثلون الجريمة شلون صارت. ويقال ان المجرمين انصدموا لما شافوا الأبو حي ما مات وجاي يشهد ضدهم بالمحكمة، وبس تركوا وراهم هالمقطع المزعج اللي صار من أسوأ المقاطع اللي صورتها عدسة الكاميرا. وجهتنا الثانية راح تكون إلى تايوان، وتحديدا في أحد الفنادق. كان مدير هالمبنى يشتغل في دوام ليلي، وهذا المبنى في حالة صمت كامل. وفجأة سمع صوت إزعاج وشاف قدامه أم وابنها. استغرب لأن ما قد شافها من قبل، لكنها قالت له أنا بس موجودة هني علشان أقابل صديق. لهني الموضوع طبيعي، إلى أن مرت ساعات ولاحظ المدير عدم خروجها من المبنى. آخر مرة شافها لما صعدت المصعد، فقرر بدافع الفضول أنه يرجع لكاميرات المراقبة ويركز أنه بعد ما ركبت المصعد وين راحت. فلما فتح كاميرا المراقبة اللي موجودة داخل المصعد اللي شافه شيء حيل غريب وما له تفسير أبداً. مثل ما شفتوا هي داخل المصعد ملامحها مبينة خايفة من شيء، وضغطت زر الطابق ال11 وشالت جاكيتها وجاكيت ولدها وقطت حذائها وتركت المصعد. At the end of the night, the woman didn't come down. Wait, what? She went to the 11th floor that led her to a staircase that would either lead her to the roof or to the bottom. And they still haven't found them? They still haven't found them. فهني المدير استمر في تتبع اللقطات بعد خروجها من المصعد وين راحت. فبينت اللقطات انهم صعدوا للأعلى ولهذا الدرج اللي وصل للسطح. الحين اتوقع تحسون ان هاللقطات هذه شوي مرت علينا من قبل، احداث كانت مشابهة بالضبط مثل قضية الي سلام اللي صعدت في المصعد بعدين طلعت منه واختفت تماما، وبالاخير اكتشفوا جثتها داخل خزانات الماء. بس احب اقول لكم ان هالقصة هذه اكثر غرابة من قصة الي سلام، رغم ان قصة الي سلام كانت جدا غريبة لكن هذه اغرب. فتم استدعاء الشرطة اللي بدورهم جو وبحثوا خارج المبنى، فاعتقدوا انها ممكن ماتت هي وطفلها او نطوا من السطح، بس ما كان في اي علامات لهالامور ولا بقع دم ولا اي شيء يدل على انتحارهم. هذا الشيء معناته انهم ما سووا هذا الشيء،
ما قرروا انهم ينتحرون او ما انتحروا. في شيء اغرب حصل، كل المخارج والمداخل اللي تودي لهذا المبنى عليها كاميرات مراقبة. فتشوا كل اللقطات واتضح ان الام وابنها ما طلعوا من المبنى نهائيا. الشرطة بحثوا في كل زاوية من زوايا المبنى، فوهم يدورون الشرطة تذكروا حادثة ألي سلام، فقالوا خلينا ندور بخزانات الماء يمكن انتحرت بخزانات الماء. فبعد ما دوروا بخزانات الماء ما في ولا شيء. عشان كذي قاعد اقول لكم ان هالقضيه غريبه جدا. وزياده على هذا كله سكان هذا المبنى ولا احد يعرف هالام ولدها. المرأة هذه ما تركت إلا بعض الملابس اللي خلتها بالمصعد واللي كانت غير مفيدة أصلا في التحقيق. فبحثوا لسنوات وسنوات والنتيجة كانت صفر، ما في أي نتيجة. هالحادثة هذه سببت رعب لسكان المبنى وفتحت الباب لنظريات مرعبة. ومن بعدها سكان الطابق 11 كلهم تركوا شققهم ما عدا عائلة واحدة ما كانوا خايفين، بس الباقي كلهم تركوا شققهم فعلا، لأن في نظريات طلعت فعلا أن بعض الأشخاص يعتقدون أن في طوابق معينة في الفنادق والمباني المفروض انك ما تكون فيها. تذكرون لعبة المصعد الكورية اللي كانت منتشرة بوقت من الاوقات وطلعت عنها برامج وافلام؟ كان فعلا في ناس مؤمنين ترى فيها فكرة الاسطورة هذه. The elevator game is a creepy paranormal game from Japan. They say if you perform this ritual correctly, you will be able to go to another world. في ناس يعتقدون ان الام وابنها علقوا في مكان ما في بعد ما بسبب طابق 11. لما نتكلم عن بعد ترى نتكلم عن شيء ما وراء الطبيعه، يعني كانه صار جلتش بحياتهم. انا عن نفسي هذه الامور ما اؤمن فيها صراحه، لكن في ناس حطوا هذه النظريه انه كانه صار في جلتش وعلقوا في بعد ثاني، عشان كذي اختفوا عن حياتنا ودشوا بحياه اخرى. اللي وصل الناس لهالمرحله لانه كان في كلاب اللي يشمون الجثث وزعوها بكل مكان، ما طلعوا مكان انه في موجود جثه. بما انهم مو موجودين كوجود اكيد انهم انقتلوا او ماتوا او انتحروا، فمعناته يكون في جثه. فكلاب الجثث هذه ما حصلوا اي رائحه لجثث، اذا المفروض يكونون عايشين ما يكونون ميتين. زين اذا عايشين وين اختفوا؟ فعشان كذا حطوا سالفه البعد الاخر. وفي ناس يقولون اكيد انهم طلعوا من المبنى بس ما حد شافهم. بس شلون ما حد شافهم وكاميرات المراقبه ما صورت خروجهم من المخرج؟ انتم شنو تعتقدون اللي صار معاهم؟ لان ترى ما في تفسير ولا حلوا الموضوع، والى يومنا هذا ما يعرفون انه هالمره ولدها ولا يعرفون وين اختفوا. دخلوا المبنى وما طلعوا من المبنى. فشنو تعتقدون انتم من وجهة نظركم؟ المقطع اللي بعده هذا لرجل اسمه روبرت. روبرت رجل يحب التزلج ويحب يستمتع بوقت فراغه بهذه الرياضة. بأحد الأيام صور مقطع له في إحدى الحانات بلوس أنجلس وهو يغني راب. اسمعوا المقطع. تمام، ندري ان في الكثير من الرابرز يحبونهم يخرجون عن المألوف في اغانيهم، لكن الشيء اللي قاله روبرت ابدا ما كان طبيعي. يقول قتلت البنت ودفنتها في التراب، مع طبعا سب كثير لانه قاعد يقول راب. ولو تلاحظون الاشخاص اللي وراه كانوا يحاولون يتفاعلون معاه، بس بنفس الوقت كانوا مصدومين وخايفين من الكلام قاعد يقوله، ونوعا ما كانوا مصدقين. قتلت البنت ودفنتها في التراب. المقطع أثار ضجة كبيرة. هل روبرت كان قاعد يعترف على نفسه مو مجرد راب قاعد يقوله؟ الموضوع بدأ يصير جدي، بالذات لما الشرطة لقوا سيارة روبرت ويكتشفون بداخلها مجرفة عليها تراب وبقع حمراء على سيارته. وبعد إجراء فحص DNA على الدم اللي شافوه يكتشفون أن الدم يخص بنت اسمها أماندا، وأماندا هذه تصير صديقة روبرت، واللي كانت بالفعل بهذاك اليوم مفقودة لأكثر من 10 أيام. بعد 5 ساعات من العثور على سيارة روبرت تم إلقاء القبض عليه. كان تخيلوا وقتها قاعد يحاول انه يهرب بانه استخدم غاز مسيل الدموع. فهني شهدت احدى جاراته بان انا شفت روبرت بعيني وهو قاعد يشيل جثة وحطها بالشاحنة. بس سؤال، وين اتجهت الشاحنة؟ الشرطة رجعت لليوم اللي انفقدت فيه أماندا واللي هو 29 يوليو من 2019، وتتبعوا كل خطواتها مع روبرت، كل الأماكن اللي راحوا لها مع بعض وكل شخص تكلم معه. لكن كان في فجوة مدتها 5 ساعات ما قدروا يعرفون وين كانوا وما صادتهم أي كاميرا. وهذا الوقت اللي يعتقدون إن الوقت اللي أخفى فيه الجثة، لأن جثة أماندا ما تم العثور عليها إلا يومنا هذا. وهذا اللي خلى الناس يعتقدون إن ممكن تم الاتجاه
تجار فيها وانها ابدا مو ميتة، ممكن يكون بطريقة ما تنبيعها. وهالتجارة اذا ما تعرفون ترى فعلا موجودة بالدارك ويب وصارت كثير. روبرت بعد ما تم القاء القبض عليه ما اعترف بقتل اماندا، بالرغم من انه قال هذا الشيء باغنية الراب اللي غناها، كأنه اعترف بدون قصد. وفي 22 ابريل تم اتهام روبرت بضرب اماندا وخنقها وتهديدها بالمسدس، وتم توجيه له تهمة القتل بناء على الادلة الموجودة، وان اكتشفنا دم اماندا عندك بالسيارة وببيتك، وفي حال ادانته بهذه التهم راح توجه له عقوبة الاعدام او السجن مدى الحياة دون امكانية افراج مشروط. من الأشياء اللي صارت أساسية بحياتنا هو الداش كام، وكثير مرات تسوق بشكل عادي فجأة يصير لك موقف أو تواجه شيء غريب، ومتأكد أن أغلبكم شاف مقاطع مرعبة تم تصويرها بالداش كام، إما لحوادث أو سطو مسلح أو أشياء ممكن تقلب حياة السايق بدقيقة. في سنة 2019 طلع مقطع مشابه وانتشر بشكل كبير، تم تصوير هالمقطع هذا في 30 ديسمبر من 2019 تحديدا في سان فرانسيسكو بكاليفورنيا. كان السائق قاعد يتجه لطريق منحدر، وهو يعتبر من الطرق اللي يظهر جمال الطبيعة من شجيرات وماي، بس ما ننسى انه خطير واي غلطة بالسواقة ممكن تكلفك حياتك. ففي هاليوم بالتحديد تحطم جمال هذا المنظر في عيون السائق بسبب الشيء اللي شافه. تلقت الشرطة مكالمة من السائق اللي بلغ بهالاتصال عن سيارة قاعدة تسقط في البحر من ارتفاع مئات الأقدام. صار هالشيء في جزء من الثانية، ما تكفي ان السائق يستوعب الشيء اللي قاعد يشوفه. شلون صار هالموقف هذا وكم شخص داخل السيارة؟ لوهلة حس نفسه ان انا اتوقع انه يتوهم لي، اتوقع انه ما شفت شيء، فخلني ابطل الداش كام اتاكد ان اللي شفته صدق ولا لا. كانت السيارة تمشي بسرعة كبيرة، وكأن السائق اللي كان يسوق هالسيارة بالسرعة الجنونية ما داس على الفرامل. وخلال دقائق من مكالمة الشرطة وصلوا رجال الانقاذ للمكان واكتشفوا اثار اطار السيارة، بس كان في شيء مهم مفقود، اللي هو لما بحثوا بالماي ما لقوا اي سيارة. طاقم البحث غطوا المنطقة بالكامل وباسرع وقت علشان في امل انهم ينقذون الناس اللي كانوا داخل السيارة، ومع ذلك ما لقوا اي شيء. استمر البحث لايام واسابيع، وكل اللي حصلوا عليه هي بقايا عدد قليل من سيارات اخرى وما تتوافق مع نوع السيارة اللي طاحت بالماي او اللي قاعد يبحثون عنها. والاغرب من هذا كله، رغم ان الشرطة ما حددت بالضبط نوع السيارة، ما حد قدم اي بلاغ عن انه فاقد اشخاص سواء كانوا اصدقاء او من العائلة. وكانت هذه السيارة مميزة، كان نوعها لكسس SUV ولونها اخضر موديل 2009. يعني هذا النوع من السيارة او هذا اللون من السيارة او هذا الموديل ما تشوفه بكل مكان او ما تشوفه كثير. ورغم انتشار هذا المقطع بشكل كبير، لكن ما حد قدر يتعرف عليها ولا تم الابلاغ عن اشخاص مفقودين لهم علاقة بالسيارة. هذا الشيء وصلنا لنظرية ان الفيديو اصلا غير حقيقي وانه مفبرك، وهذا اللي خلى الخبراء يتعمقون اكثر في هذه النظرية ويبحثون اكثر ان هل في دليل على ان هذا الفيديو معدل او لا، لكن تحقيقهم ما وصل لشيء يثبت هالنظرية. رغم ان الفيديو غريب الا انه حقيقي تماما، والحين صار بدون تفسير، الا ان هالنظريات تنتهي بعد 5 شهور تقريبا، وتحديدا في ابريل من 2020 لما يكتشفون بعض السباحين جسم قاعد يطفو على مسافات بعيدة، وكان في الواقع عبارة عن جثة مرة اسمها تريسي سنيكلر، وتبين بعد البحث ان هي صاحبة السيارة المفقودة. مو معروف كيف ما تم ربط اختفائها مع لقطات الداش كام من قبل، وليش اخرجت السيارة عن مسارها بهالطريقة، لكن حقيقة انها ما مسكت الفرامل خلت الكل يقول ان الحادث متعمد انتحار. لكن خلونا عن الانتحار وهذا كله، الاغرب من هذا كله سيارتها اللكسس الخضراء ما تم العثور عليها الا يومنا هذا، ولا حتى على اجزاء منها. وهذا الشيء اللي خلى الكثير من الاشخاص بالسوشيال ميديا ما زالوا غير مقتنعين بالنتيجة كلها. اللقطة الجاية راح تكون للزوجين كريستال وداميان اللي تغيرت حياتهم للأفضل بعد ما خذوا بيت مستقل قبل كم شهر، واللي صار جزء مهم في علاقتهم. بس بالرغم من سعادتهم في هذا البيت كان في شيء بهالمكان يخوف شوي، وأحيانا كانت تصير لهم أشياء ما عندهم أي تفسير لها، ولهالسبب قرروا أنهم يركبون كاميرات مراقبة في كل زاوية ببيتهم علشان تصور لهم الأحداث الغريبة اللي تصير معاهم. بعد فترة راح يكون عندهم دليل قوي أن اللي كانوا يعيشونه من رعب أبدا ما كان وهم، إنما هو شيء حقيقي، وهذا الشيء هو اللي سبب لهم رعب مضاعف. في 6 أغسطس من 2022 التقطت أحد كاميرات المراقبة اللي موجودة داخل البيت، اللي موجودة بالتحديد في ممر البيت هذا الشيء، والجدير بالذكر إن وقت تصويره كان في منتصف الليل. شوفوا الفيديو.
ما ندري بالضبط شنو مصدر الصوت، بس المتوقع هو شخص قاعد يمزح معاهم او ان شخص مجنون قاعد يطق الباب بوسط الليل ويهرب. بس الفيديو اللي بعده هو اللي فعلا ما له اي تفسير. تم تصوير هذا الفيديو لما كانوا الزوجين قاعدين يسولفون بالمطبخ الى ان قطع سالفتهم هذا الشيء. They're not trying. That's just how they. مثل ما شفتوا لما اشتد الجدال بينهم طاح احد الصحون من تلقاء نفسه، وبعدها طاحت صحون ثانيه، كأن الجني قرر انه يدش بينهم وينهي النقاش اللي قاعد يصير بينهم. بس تخيلوا ان هذا الفيديو مو أسوأ شيء. الفيديو اللي جاي خوفهم اكثر. بعد منتصف الليل كانت كريستال قاعده بالبيت بروحها، ودميان كان بالشغل، فكانت قاعده تتصفح تلفونها الى ان صار هذا الشيء. في البداية ظنت كريستال ان داميان جاء مبكر من شغله، فقعدت تنطره الى ان يدخل. وبعد مرور ثواني بدون لا تشوفه قعدت كريستال ترجف من الخوف. بس يبدو ان هذا الحدث هم بعد مو الأسوأ، لان الحدث الاخير هو أسوأ حدث صار معاهم. ما نعرف بالضبط شنو اللي حصل، بس اللي حصل ما ترك لهم اي خيار انهم يتركون البيت. يعني ما اعطاهم خيار نروح ولا ما نروح، لا احنا لازم نروح. في هذا المقطع قاعد يشرح داميان الوضع حق كريستال اللي كانت جنبه وقاعد تبكي. We're just outside because it's getting weird in there and we don't feel safe being in there anymore, so we're just gonna go to an Airbnb for the night and just for the night, and then we're gonna figure out. يبدو ان الشيء اللي صار كان شيء كبير لدرجة انه اجبرهم انهم يتركون بيت احلامهم على امل تستقر الاوضاع، فحجزوا الزوجين فندق علشان يقضون فيه الليلة، ولكنهم في اليوم الثاني قرروا انهم يرجعون البيت ويجربون حظهم، يمكن حلت المشاكل. وبحسب كلامهم عن طريق التواصل مع الروح اللي تسكن بيتهم، قاعدة تطلب منهم هذه الروح انه يخرجون من البيت خلاص. وبالفعل جهزوا كل شيء للجلسة، ومن ذكائهم الخارق بدأوا يسوون طقوس بدورة المياه، وما كانوا يعرفون ان الفكرة بكبرها كانت سيئة. شوفوا المقطع. Good? Mm-hmm. Good. Okay. Yeah. بدا باب الدش يرجف فجأة، وهني طلعوا الزوجين وهم حاسين ان في شيء غلط احنا قاعدين نسويه بالجلسة هذه مال تحضير الارواح. هي طبعا الجلسة بكبرها غلط والفكرة بكبرها غلط، بس على كل حال كانوا جدا مرعوبين، فقرروا انهم يطلعون ويرجعون الفندق مرة ثانية، وحسوا ان اكثر خطة آمنة في الوقت الحالي هي انهم يبقون بعيدين عن البيت. بس بالنسبة لكم انتم، هل تؤمنون بهذه الاشياء؟ ما حد يعرف او عنده تفسير بالضبط شنو قاعد يصير ببيت كريستال ودميان، والى ان تطلع تحديثات جديدة راح تبقى الاجابة مجهولة. الفيديو الاخير اللي تم نشره على يوتيوب في سبتمبر من 2022، ولسبب ما تم حذفه بعد كم يوم. في بعض الناس ظنوا انه تم حذف الفيديو لان الشخص اللي طلع بالفيديو جته صدمة كبيرة بسبب الحادث وما يبي يتذكر، بس بالرغم من ان السبب مو واضح الا ان صاحب الفيديو رجع وانشره مرة ثانية للناس اللي كانوا مهتمين قبل لا يحذف. بس الفيديو اقل ما يقال عنه مخيف. هذا حارس امن يشتغل في نوبة ليلية في مبنى خاص في احد الاحياء في كولومبيا، وظهر فجأة في الكاميرا وهو يلوح بايده لشخص كان برا المبنى، بعدين راح ودخل المبنى، او هذا اللي كان يظن. شوفوا المقطع.
في البداية يظهر الحارس وكأنه يلوح لشخص برا المبنى ويسمح له بالدخول، لكن مع استمرار الفيديو نكتشف انه قاعد يتكلم مع شخص مو موجود اصلا. هو الفيديو بروحه مرعب، بس المعلومة الجاية هي الأسوأ. يقول حارس الأمن ان في هذه اللقطات انا كنت اتكلم مع مرة عجوز دخلت وكانت تسأله عن اتجاهات لمكان معين في هالمبنى، ومثل ما نشوف بالفيديو مرت دقائق كثير والحارس ما زال يتكلم، واللي يبدو انه ما في احد، الى ان جاه اتصال من زميله اللي كان قاعد يراقبه من كاميرات المراقبة وصدمه وقال له انت بروحك بالمكان اللي قاعد تتكلم منه. ضغط الحارس على زر المصعد بس ادرك ان السلم راح يكون اقرب مفر من انه ينطر المصعد على ما يوصل له، وركض بسرعة جنونية بدون لا يطالع وراه. طبعا ما يلام ابدا، مو معروف وين اتجه، بس المعروف انه بعد أكبر مسافة يقدر يبعد عنها. كل زملاء الحارس كانوا متأكدين إنه شاف شيء خارق للطبيعة، بس يبقى هالفيديو هذا لغز. منو وشنو الشيء اللي كان قاعد يتكلم معاه حارس الأمن؟ بترك لكم التعليق. وبس هذا كان جزء بسيط من اللقطات الغريبة والمخيفة اللي صورتها كاميرات المراقبة أو الكاميرات بشكل عام. برأيكم شنو أكثر شيء خوفكم أو استغربتوا منه أو أثر فيكم؟ فبس لهني وصلنا لنهاية مقطع اليوم. إذا عجبكم مقطع اليوم لا تنسون تسوون لايك وتنشرون المقطع بكل مكان إذا حابين تدعموني، ويعطيكم ألف عافية واللي جاي أحسن.